قاعدين يصورون ورا هذول الاثنين. لو عند الشجرة وانا قاعدة انام. قرود مو بني ادمين. ماسكة معهم صراخ اليوم، ما ادري شو وضعهم. فجأة وانا قاعدة اصور الصراخ طلع لي واحد كذا راسي طل من البلكونة اللي فوق. يوم قاعد يصرخ يقول هي جيرل. انا نظرت يوم شفت راس كذا حطيت رجلي. اللي يسألوني ليش الناس تصرخ، محتفلين بالسبرينج بريك. عندنا اجازة السبرينج بريك والاخوان فالينها. اللي يقولون لي ليش ما تخافين من الامريكان؟ ليش اخاف منهم؟ مثلهم مثل اي ناس يعني. واذا قصدكم على اذا احد عاكسك او تعرض لك لا تعطينا وجه بيمشي. واذا قصدكم على الصراخ اللي قاعد يصير كل واحد تخافين من الامريكان. ليش اخاف منهم؟ مثلهم مثل اي ناس يعني. واذا قصدكم على اذا احد عاكسك او تعرض لك لا تعطينا وجه بيمشي. واذا قصدكم على الصراخ اللي قاعد يصير كل واحد ببلكونته يعني ما له دخل باحد، كل واحد مع اصحابه قاعد يصرخ، ولما يصرخ الناس تصرخ معه كذا بس. يعني ما حيجوني يدقون علي الباب ويخطفوني، يعني في شيء اسمه سكيورتي، في امن في الموضوع. واحدة تهاوشني تقول تكلمي عربي، قاعدة اتكلم عربي بس اذا قصدك سبرينج بريك يعني اجازة الربيع. اللي يقولون لي ما تعرفين تصرخين، تصدقوني اكتشفت مؤخرا اني ما اعرف اصرخ. والله جد كل مرة افكر اني اصرخ فيها صرختي غلط، وش ذا الصرخة النحيسة. ايوه وش اخباركم بعد؟ شو تسوون؟ يا اخي اهجدوا ناموا. اللي يقولون لي وجهي يلمع من النظافة، لا امزح، رطوبة. لأن الأوشن قريب مني وغير هذا مطر، فطبيعي بيطلع رطوبة، وغير هذا مع الفلاش رطوبة كذا تبان أكثر. والله أنا شكلي بحط راسي وأنام، وهذولي شكله ليلهم طويل، صراخهم بيقعد للفجر. الله يعيني، لازم أحط سدادات بإذني اليوم، مناديل. وأنا أشوفكم بكرة إن شاء الله، وتصبحون على خير. باي باي. شفتوا والله ما حنام.